enhorabuena por el penal decisivo. ¡Y juegue! شفت التصريح بتاع عصام عبد الفتاح ده؟ ما شفتش؟ طب عرفت قرار رابطة الأندية بخصوص ماتش بيراميدز وسموحة إيه؟ ما عرفتش؟ تعالى أنا أقول لك. صباح الخير عليكم. الأول كده نتكلم على التصريح اللي قاله كابتن عصام عبد الفتاح. كابتن عصام عبد الفتاح اتكلم على كلاتنبرج لما كان جاي يطور التحكيم المصري، وتحديدا اتكلم في ماتش الأهلي وفاركو، وقال إن هو رسم الخطوط غلط عشان يحسب هدف للنادي الأهلي. اولا كده وقبل كل حاجه الهدف ده اصلا ما اتحسبش واتحسب تسلل. تاني حاجه كلاتنبرج لما كان جه بعد الماتش ده. كابتن عصام عبد الفتاح بتاع الاحتواء قال ان كلاتنبرج رسم الخطوط غلط عشان يحسب الهدف للنادي الاهلي، وهو الراجل اصلا جه بعد الماتش ده. طب ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان كلاتنبرج في احد المحاضرات جاب اللقطه دي عشان يعلم الحكام ازاي يرسم خطوط التسلل، وقال تحديدا على اللقطه دي ان الهدف ده صحيح وخطوط التسلل ديت اترسمت غلط. تخيل كده حكم الاحتواء يطلع يقول تصريح ملهوش اي علاقه بالواقع ولا بالحقيقه، وياخد التصريح ده والصفحات محسوبه على النادي الزمالك علشان يصور لك ان الاهلي بيتجامل من التحكيم. نقطه ومن اول السطر. بلاش نقطه ومن اول السطر ديت عشان دي بتاعت العذر القهري مالناش دعوه بيها. نتكلم في النقطه الثانيه. رابطه الانديه طلعت قرار امبارح بإعادة لقاء بيراميدز وسموحة من الوقت اللي خلصت فيه بنفس ظروف اللقاء، بمعنى إن اللي اتطرد خلاص اتطرد مش هيلعب، والتغييرات اللي تمت هتفضل زي ما هي. طب هل اللائحة بتقول كده؟ طبعا اللائحة ما بتقولش كده، بس هي لائحة الفيفا هي اللي بتقول كده، لكن اللائحة بتاعت الاتحاد المصري ما بتقولش الكلام ده خالص. طب ازاي عملوا كده؟ هيتم إعادة اللقاء بناء على موافقة الفريقين. خلاص سموحة موافق إن هو هيعيد اللقاء بنفس الظروف بتاعة الماتش من وقت ما انتهى في الماتش. بيراميدز نفس الموضوع. في رسالة تانية نفسي توصل لكهربا. كولر مطلع كهربا من قائمة ماتش طلائع الجيش. ليه؟ لأن هو ما راحش التدريبات بتاعة المستبعدين في الماتش اللي فات. فكهربا أنت بتلعب في النادي الأهلي، النادي الأهلي ما فيهوش الكلام دوت، ما فيهوش أنا كنت تعبان وأخدت بعضه ومشيت والموضوع مش بمزاجك. فأنت بقالك فترة كده خارج بره السياق، بقت عدد دقايق لعبك في الملعب بقت قليلة، ودلوقتي تم استبعادك من ماتش طلائع الجيش. يا ريت تحط في دماغك انك بتلعب في النادي الاهلي مش بتلعب في فريق تاني. النادي الاهلي ملهوش عزيز، النادي الاهلي فريق بطولات، فريق مبادئ، ملهوش في القصة دي خالص. اشوفكم الفيديو اللي جاي.